واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ في امان الله اخوتي، تبارك الله عليكم. وصافي كاع les messages اللي صيفطتوا لي راهم تيشجعوني، وراه تنحاول نقراهم كاملين وتنحاول نجاوبهم. تبارك الله عليكم. اللي مازال اول مرة تيشوف هذا الفيديو ما يحكمش عليا، يشوف les autres vidéos، راه درت بزاف ديالو ويفهم ال message اللي باغي نوصل. باش ن résumer، كنحاول ما امكن نقارن ما بين فرنسا والمغرب. انا عايش في فرنسا دابا هذه العام الخامس ديالي، وجيت ولاحظت بان كاين واحد الفرق كبير ما بين العقلية ديال بنادم هنا والعقلية ديال بنادم في المغرب. ما تنقارنش التقدم ديال فرنسا مع المغرب، ما تنقارنش ال système ديالهم مع ال système ديالنا، تنحاول نقارن غير العقلية ديال المغاربة مع العقلية ديال هنا. والعقلية ديال هنا اللي تنهضر عليها ماشي العقلية ديال les Français، تنهضر على les citoyens de Paris، les citoyens de France. الناس اللي هنايا فيهم مغاربة، فيهم جزائريين، فيهم توانسة، فيهم des Africains en général، فيهم شناوه، فيهم هنود، فيهم فرنساويين، فيهم بزاف د الاجناس. donc تنحاول نوصل داكشي الزوين اللي تنلاحظوا انا و je pense تيلاحظوه بزاف د المغاربة. بغيتو يكون عندنا حنايا في المغرب مغاربة، حنايا العقلية ديالنا كيفاش ولات هنايا، وبغيناها ناخذوا داك اللب ديال داكشي الزويون، داكشي الفسر، ناخذوه ونتعلموه، لان déjà حنا خصنا نكونوا معلمين وراه كاين في الدين ديالنا. دابا حاليا تنهضر معكم من واحد البلاصة تيعرفوها بزاف ديال المغاربة اللي هنايا في فرنسا واللي هنايا في باريس surtout. واحد البلاصة تتخرج تدور تتبقى تسمع الدارجة كتشير، غادي تيجيب لك الله بحال راك في المغرب، غادي تتفاجئ. هاد البلاصة سميتها La Défense، le plus grand quartier d'affaires en Europe. هانتوما خوتي هنايا بنادم هربان، الادمغه ديال المغرب هنايا فين مكبوبين. بغيت نحاول ما امكن نوصل واحد النقطة مهمة. الادمغه ديال المغرب علاش هربت من المغرب؟ علاش الناس جاو قراو هنا، خدموا هنا، ما بغاوش يرجعوا لبلاداتهم؟ كاين بزاف ديال الاسباب، وانا ما غاديش نطرق الاسباب كامل، ما غاديش نهضر عليها كاع. كاين واحد السبب اللي شخصي ليا انا، وكنظن كاين بزاف د المغاربة اللي عندهم نفس السبب ديالي، هو العقلية ديال بنادم هنا ماشي هي ديال المغرب. بنادم مرتاح هنا وما مرتاحش مع المغرب. علاش؟ خصنا العقول اللي عندنا كاملين يرجعوا لنا للمغرب. اخويا راه ضايع داك المغرب، راه ضايع والله الا ضايع. عرفتي شحال ديال الادمغه عندنا هنايا؟ ال finance، l'informatique، télécom، جميع les domaines، ما يمكنش ما تلقاش مغاربة هنا، impossible. راه هادشي تيحسر، راه تيطلع الدم. تنكون غادي كنبقى نسمع الدارجة كتشير، كنبدا نقول ناري ناري المغاربة كاملين هنايا. المهم غنضرب لكم واحد الدويره في واحد المكان كيعيشوه واحد اللي ما نقدر نقول ملايين ديال المغاربة خدامين هنا. نحاول يا ربي نتلاقى شي مغاربة اللي بغاو يهضروا معايا، نديرو شي دويره نهضروا مع شوية المغاربة هنا الا لقيناهم. دابا هذا واحد ال centre commercial معروف في هذه المنطقة ديال La Défense. بنادم تيخرج في 12 تياكل ولا تيخرج تيضرب دويرات، كاين بزاف ديال les magasins هنا، وهنا كتلقى بزاف ديال المغاربة. بحال دابا هنا حاليا ثلاثة ديال المغاربة. السلام عليكم. العز، شوف المغاربة. اخويا كندير واحد الفيديو للمغاربة. هاد l'idée جاتني انني بغيت نوصل واحد ال message للمغاربة، ونطرح لكم سؤال واحد. ما نصوركمش، يمكن لي ندير هكا. يلا سير خليها، ماشي مشكل. شوف عادي، خصكم توصلوا message للمغاربة. حنا تنهضروا على الشعب. السؤال اللي بغيت نقول هو شنو الفرق، شنو الحاجة اللي تتعجبكم هنا في فرنسا في العقلية ديال بنادم واش تبغيو تمشيو في المغرب وتبغيو تلقاوها؟ La discipline. La discipline. Voilà. La discipline ما مربيش. Exactement. سير. العز. تبارك الله عليك. العز وماكلة الوسخ. منين نتوما اخويا؟ كازا. كازا الدراري، ها الدراري، ها كازا وهنا. شوفوا شحال الادمغه. شوفوا اخويا الادمغه ديال المغرب فين كتمشي. ها La Défense، الشخوشه ديال La Défense. اخوتي بغينا هاد المغاربة هادي يخدموا البلاد اصاحبي، راه بغينا المغاربة يخدموا البلاد. هانتوما شفتوا قال لك التربية وقال لك la discipline ديالهم. السلام عليكم الدراري، تبارك الله عليكم. انا قلت لكم المغاربة هنايا راه غير مريحين. La discipline اخويا، la discipline. نمشيو نضربوا واحد، نديرو شوية د العطر. عجبتك؟ نديرو شي. Pardon? Je me filme. Non, c'est interdit. J'ai pas le droit de me filmer. La caméra, c'est interdit seulement. هانتوما خوتي ما خلونيش نفيلمي لداخل. واحد ال videur شدني قال لي والله ما تفيلم، c'est interdit، قال لي c'est interdit dans le magasin. اللي بغيت نوصل الدراري والبنات والمغاربة en général ان كاين بزاف ديال المغاربة فرنسا، الالمان، ميريكان، كاع في الدول فين غادي مساكن تيقلبوا على طرف الخبز. ما كرهوش من غدا يدخلوا للمغرب، ما كرهوش، شنو ما كرهوش صاحبي، يدخلوا يدوسوا حدا عائلاتهم ويضروا ياكلوا طرف الخبز، كل واحد وشنو الصعوبات ديالو. كاينه واحد الفئة كبيرة ديال المغاربة اللي ما باغاش تدخل وما زعماتش تدخل، حيت لقات واحد النظام كيدخل المغرب تيلقى واحد الفوضى. تنجي ندوز 10 ايام معمرين الدار، صافي تنشوف انا كيفاش الناس كيتعاملوا في الشارع، كيفاش ها اللي كيتصارع على البنات، ها اللي كيكنف في الطوبيس، ها اللي كيضارب، ها اللي تيخسر الهضرة، ها اللي تيغوت، ها اللي. المهم اخوتي هادشي تنديروه حنايا راه خصنا نتعلموا غير من الدين ديالنا ونترباو، واللي عارف شي حاجة واللي راه عندنا راه حنا مسؤولين اصاحبي، راه هنا الشعب بيناتنا كل واحد عنده un rôle في la société، خصك تعلم واحد اخر، اي حاجة تعلمتيها علمها لواحد اخر، ما تخليهاش لراسك. راه تنقولها ونعاودها، راه j'apprends je partage، j'apprends je partage، نتعلم ونعلم. ماشي ضروري ان المعلم هو اللي تيعلمنا، راه l'éducation ما كايناش غير في التعليم ولا الوالدين، راه ماشي غير الوالدين اللي تيعلموا، الوالدين مساكن راهم تيربيو، المدرسة تقدر تربيك، ولكن عاوتاني راه حتى الزنقة راه كتربي، خص الناس اللي تتعاشرهم يربيوك حتى هما. وهذا وكاين اللي عنده la chance انه عاشر ناس مزيانين، وكاين اللي مسكين عاشر ناس خايبين وخرجوا له على الاخلاق ديالو. الانسان خصو يعطي واحد l'exemple لوحده. les contrôleurs كيضربوا الصرف خرب. خصكم تعرفوا اخوتي واحد الحاجة، كاع جوج المغاربة تيتلاقاو في فرنسا ما يمكنش في la conversation ديالهم ما تكونش واش كاين شي مغرب. واحد ديما كيسول الاخر واش كاين شي مغرب، واش مشيتي للمغرب، مشيتي تشوف مالين الدار، اولا تيقول ليه فوقاش غتهبط للمغرب، واش غتهبط تخدم، واش عوال تبقى هنايا. ديما هاد les questions كيطرحوا، مع ان شي هاد المناظر واعر. لا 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 تما خوتي راه عندنا كاع la qualité de vie، كلشي كاين هنا، كلشي اللي بغيتي اللي عليها في المغرب كاين. ومع ذلك تنبغيو نرجعو لبلادنا نخدمو، تنبغيو نرجعو لبلادنا ناكلو طرف الخبز في بلادنا ونخدمو بلادنا. وماشي غير انا، راه كاين بزاف د المغاربة اللي باغيين يرجعوا كيسايموا غير الفرصة، لان راه كاين شي مسائل ما كيشجعوناش باش نرجعو، ومنها على هادشي اللي تنهضر عليه. بنادم في المغرب خصو يبدل العقلية ديالو. حتى هنا اخويا شو عطيني غير اللوبيا والعدس والبصاره وراه باخر، والله الا راه موت، راه داكشي ما كنلقاوهش هنا كاع. بقى عليك assaisonné épicé صافي، عطيني نغمس وقلب عليا. تلقيت واحد المغربي شوية مهيبل، انا ندوي معاه اللي يشوفني يقول حمقى حق الله، والله يجي اللي يشوفني يقول مسطي. انا نسطيكم شوية دابا كاينه مراية مورايا ومرايه قبالتي. دابا كتشوفوني في الهيه، كتشوفوني في الكاميرا الهيه. دابا تقولوا لي فين هو اللي بصح، انا ولا هكا ولا هكا، فين هو هكا؟ المهم اخوتي المغاربة تحكموش عليا غير بهذا الفيديو، سيروا شوفوا les autres vidéos. وانا راه باغي نوصل واحد ال message للشباب ديال المغرب، الدراري اللي مقابلين الانترنت صباح عشية ما كينوضوش من داك ال clavier، بغيت ندوز لهم واحد ال message ويفهموا بان راه ماشي بنادم صافي راه في فرنسا راه عاجبو الحال، راه كتلقى بنادم خدام وداير الاولاد وعنده الحمد لله كلشي ما ناقصو حتى حاجة، وكيفكر في بلادو وكيفكر انه يرجع. ما نطولش عليكم بزاف، ما تنساوش ضربوا طليله على les autres vidéos. نبغي ان بنادم يشارك ب les commentaires في اليوتيوب، ديروا les commentaires، بغيت نقاش في هذا الشيء، بغيت المغاربة كاع يتناقشوا في هذا الشيء، راه حيت ماشي غير هادشي اللي تنقولوا راه هو اللي كاين، كاين بزاف اللي غادي يشاركوا وغادي يقولوا اراء اخرين، حيت الراي ديالي ماشي غير بوحدي اللي كنهضر، ماشي غير بوحدي اللي كاين، كاين اراء المغاربة واحد اخرين ساكنين في فرنسا، كاين مغاربة اللي ساكنين في بلدان اوروبية، بلدان عالمية، وخاص الناس المغرب عاوتاني حتى هما يشاركوا ويكون واحد النقاش جاد، بنادم يتناقش باش ن avancer. هذا الوقت هذا مهم، لان الا ما درناش هاد les changements في هذا الوقت غادي يكون فات الفوت. حتى حاجة ما impossible، tout est possible، كلشي ممكن. السلام عليكم.